مرحبا بكم في محلات جلال للديكور. امي الحبيبة، خالتي العزيزة، خالتي مدام، جدتي الحنونه، عمتي الانيقه. فيديو تاع اليوم حيكون في عالم الديكور المتميز بالاناقه والجمال. فيديو تاع اليوم يا مال العزيزة راح يكون فيه اشياء تاع البارح اللي حطيناها في فيديو spécial وما شفتوش الاسعار تاعها، راح نوافيكم بالاسعار. تبعي مليح معايا يا مال العزيزة، نشوفوا اناقة جد رائعة وجميلة. نبدا على بركة الله من هذا المنظر الجميل والرائع واللي هو هذا service à table. Service à table هذا مما يتكون هذا ال service، عندنا 6 plats كيما هذه، وعندنا 6 plats كيما هكذا الحجم الكبير، وعندنا deuxième plat 6، وعندنا البولا 6، وزاد هذا يجي فيه حبة واحدة حجم كبير تاع الجاري، فيه 6 موس كيما هكذا نفس اللون، وعندنا مغرف dessert 6، وعندك تاع القهوة 6، وعندك المغرف الكبيرة 6، وعندك الفرشيطة 6. هذو كامل زادوا أضافوا لهم أناقة أخرى واللي هو service الحليب. هاولي كيما بريق ومع سكرية وستة غرفة، يعني أناقة رائعة وجميلة. وفيه ألوان أخرى جميلة رائعة، عندك la carreau هذا، وعندك اللون الأزرق، وعندك هذا جاي بال marron واللون الأصفر الجميل الرائع. هاولي يا العزيزة لك أناقة جميلة. هذه فيها 70 بياسة يا العزيزة، هذو كامل 70 بياسة. 70 بياسة بقداه ب 1980. Service à table جميل أنيق ورائع. الألوان كما كنتوا شفتوا معايا يا أمي الغالية العزيزة. ننتقلوا لحاجة واحدة أخرى درناها البارح وما شفتوش ال prix تاعها، تبعيني مليح يا أمي العزيزة. جبنا هذا المثرد الله يبارك في ألوان جميلة ورائعة، عندك هذا هكذا، عندك الشكل هذا، عندك الشكل هذا، عندك هذا، في أشكال جد رائعة متنوعة. Surtout هذا الله يبارك قال لهم ارقدوا ما شاء الله. ها يعني يا امي العزيزة، surtout يا انت يا عمتي الانيقه، ما عليك غير تتقلشي بواحد كيما هذا، تحط لنا فيه شوية dessert ولا كاطو، الله يبارك ما شاء الله. هذا السعر تاعهم كامل يديروا 145 الف. اما بالنسبة للكبير الحجم الكبير هذا ما فيهش هنا قاعدة، هذا السعر تاعو 135 الف. هذو 135 اللي فيهم قاعدة كيما راكي تشوفي يا امي العزيزة ب 145. خير اللون اللي يعجبك. نزيدو نروحو نشوفو اناقة اخرى. هذا service à table فيه 32 بياسه، السعر تاعو يدير 2,700,000. تابعيني مليح. نزيدو نروحو منطقة اخرى جديد اخر، اسعار يعني على كل حال مع بعضنا. تابعيني نروحو منا. هذه الاطباق يعني تاع الحلويات راهي متوفرة، حبيت تستعملوها كيما نقول décorer بها اطباق تاع سيدنا رمضان ثاني يصلحوا لك. حبيتي ديري سلاطه فيه، حبيتي ديري فيه كش ما ديري حيه مكربعه تقدر تصلحي فيها اي حيه هنايا. هاوليك هذا يدير 72,000. عندك كيما هذا وهكذا الحجم الصغير تاعو يدير 59,000. عندنا كيما هذا يدير 75,000. عندك هذا هكا يديروا 55,000. كل واحد والسعر تاعو. عندك موديل ثاني كيما شكل مدور يصلح للحلويات، يصلح لاي plat في الدار على كل حال، السعر تاعو 65,000. عندنا كيما هذا يديروا 60,000. وعندنا الشكل ال carré اللي يصلح لجميع الاشياء، ها مربع، اختارش مربع يساعدكم نتوما بزاف الخدمة، سواء كان حلويات ولا اطباق للاكل. السعر تاعو 85,000 يا مال العزيزة. عندنا هذا القلب، ها والله يبارك ما شاء الله، هذا السعر تاعو 95. امي الحبيبة الغالية، هذا la série هذا واش بقى فيها كيما راكي تشوفيها بالتقريب، ما بقاش فيه كل شيء. ها بصح هذا ال rose تقدروا تخلطوا، اللي حاب يدير مايده يقدر يدير، اما اذا حبيتي ديري service à table ما بقاش فيه كل شيء. الاسود bye bye، الابيض bye bye، هذا واش بقى فيه. امي الغالية امي العزيزة، نزيدوا نروحوا نشوفوا هذه الاناقة. عندنا هذا الرامكه مازالت متوفرة 10,000. خيري واختاري ودير الدار. Crème dessert تقدري ديري فيها واش حبيتي، لك الاختيار، لمسات لك يا امي. عندنا هذه زدنا وفرناها في المحل، هذيك 23,000، 23 متوفرة في المحل، يعني الله يبارك ما شاء الله. نزيد نذكر امهاتي، نزيد نذكر اختواتي، نزيد نذكر خالاتي، عماتي، هذا الاناقة هاي ليك يا مال العزيزة. دي عندنا تاع ال flan، عندنا موديل هذا واحد يدير 75، عندنا هذا تاع 65، عندنا هذا يدير 60، عندنا هذا يدير 60، هذا تاع سيدنا رمضان مازالوا متوفرين 85 بلاطوات. هذو يديروا 350 deux pièces. عندنا ثاني مدورين يديروا 350,000. نزيدو نروحو نشوفوا حاجة واحدة اخرى من حكاية جديدة، تابعيني مليح يا مال العزيزة. منا عندنا القارورات هذو يديروا 12,000 هكذا. عندك الكيسان كيما هذو يديروا 85,000، هامليك 85 لك الاختيار. عندنا هذو يديروا 4 ب30,000، عندك هذو 6 ب30,000، هامليك. عندنا هذو 6 ب30,000، هذو 6 ب30,000، 6 ب45,000 للتحلية حاجة صغيرة. هذو يديروا 115,000، يعني انتي والاختيار تاعك يا أمي العزيزة الغالية. هذو الأطباق يديروا 30,000 تاع الكاطو. عندنا أخرين كيما كيديروا 75,000. هام ليك 75,000، هذا 75، هذا 75، يجي بلاستيكي على كل حال 75. وعندنا هذا ال couleur 75، لكن الاختيار يا امي. عندنا هذه القارورات، هذو طاس تاع ماء تقدر ديروه لل jus، ديروا واش حبيت يا امي العزيزة. هذا يدير 80,000، هذا كيف كيف 80,000، لكن الاختيار. نزيدو نروحو نشوفو حاجة واحدة أخرى، أناقة أخرى متواجدة في محل جلال الديكور. عندنا هاد la série تاع المغارف دير 450، هاي ليك هذه 450,000. عندنا هذه ال série دير 550. عندنا هذه تاع كريستال تجي marron تتلاون حتى هي بسعر 610,000، فيها قاعدة لهنا نحاسية. عندك هذو كيما هكذا يديروا 580,000، ما فيهمش قاعدة. 550 هذو هكذا، 550، 550، 360. عندنا service الحليب هذا ب 450. أمي الحبيبة نزيد نعطيك la série هذه dorée ب 595,000. نزيدو نشوفوا أناقة أخرى، الفوانيس تاع الشمع كيما هكذا 130,000. عندنا يمشيو ب les piles كيما هذا وهكذا، يمشيو ب les piles على كل حال، هذا يدير 130. وعندنا تاع 150,000 كيما هذا، وعندنا تاع 250,000 كيما هذا. ها تقدر ديري به السيلفي عادي جدا، ها ديري به السيلفي 250، ديروا له les piles ما يشعل فيه ومكتوب فيه رمضان كريم. هذو الاناقة راهي متوفرة ثاني تاع 60,000، حاجة مليحة بزاف خلاص. هذيك زدنا وفرنا لكم منها، ما تنسايش ما هذه مليحة بزاف، تقدري تستعمليها للكيسان تاع التاي، كيسان تاع jus، حابة ديريها كما نقولوا تاع salade de fruits، اطباق صغيرة وكبيره. وفيها زوج كيما كتحبي تحطيهم للترامس ولا service تاع التاي. وعندك porte-serviettes تحطي فيها الصراف تاعك. هذه الكمية كامل بقداه ب60,000 فقط يا امي العزيزة الغالية. الاطباق ال doré اللي بقات لنا كيما راكم تشوفوا، بقى لنا هذا المدور، هذا السعر تاعو 125,000. وعندنا القلوب كيما كبير وصغير، كان تاع 60 وكان تاع 85. عندنا الكبار كيما هذو هكذا بسعر 110,000، وعندنا كيما هذو هكذا بسعر 85,000. يعني ما فيهاش كلش، هذو من الاطباق فقط اللي متواجدة. واللي يحتاج série كيما هكذا مش شرط انه يدي بال support هكا ب 450، يدي كيما هكا فيها quatre couleurs، ال rose والبيضاء وال noir وال vert كيما هكا. هذو les couleurs كاملين كيما هكا 385,000. نزيد نعطيكم فقط اشياء في الكهرباء جبناها جديدة على الاقل باش تشوفوها، كان اللي فيها الاسعار كان اللي ما فيهاش، نعطيكم نظره على كل شيء. عندنا هذا ال mixeur على كل حال بوش، حاجة مليحة d'origine، هذا السعر تاعو 450,000، هذا 450,000، حاجة مليحة في البلاستيك، هذا فيه 400 واط قوي بزاف خلاص. عندنا في مثال ثاني، عندنا Moulinex حاجة مليحة ب 480,000، ها هو 480,000، ها هذا 480 فيه 350 واط بلاستيكي. عندنا كوبرا بسعر 320,000، وعندنا Multi Smart بسعر 175، وعندنا ديسيني كيما هذا حاجة مليحة على كل حال، فيه ال inox وفيه الاخر. شوفي اللي يقول لي هذا مش مليح نتحداه. امي الحبيبة انا كنصيحه لك، كي تشوفي روحك ما عندكش اختي العزيزة، ما عليك غير تدي ديسيني هذا في ال inox راه مليح بزاف خلاص 225، وشتي روحك ما عندكش تدي هذا ب 195. لكن الاختيار اختي الكريمة هذا حاولي انك تستحفظي به فقط. هذا كل mixeur يا اختي العزيزة كل 20 ثانية تلقيه 5 ثواني، بمعنى انك تروبوزيه هكذا يعيش لك ال mixeur تاعك وتحافظي عليه. نفس الشيء بالنسبة لل batteur. نزيد نروح نشوفوا اناقة اخرى في ال batteur. عندنا سونيفير كيما هذا، هذا السعر تاعو 335، هذا فيه 350 واط على ما أظن، دقيقة دوك نعطيكم، فيه 300 واط أمي الحبيبة، 335,000. وعندنا حاجة مليحة في الساب d'origine 660. وعندنا هذا ثاني Moulinex على ما أظن السعر تاعو مش مكتوب بصح 660,000، بعناها آخر خطرة، حاجة مليحة. زدنا وفرنا لكم هذا ال mixeur Clatronic، حاجة مليحة في ال d'origine allemand، فيه 800 واط قوية بزاف خلاص. هذا السعر تاعو غادا نسنو فيكم بالسعر، ما عنديش السعر تاعو. نزيدو نشوفوا حاجة واحدة اخرى، les panineuses اللي عندنا كوبرا حجم كبير ب 880. عندنا هذه multifonction على كل حال، تخدم لك متعددة الاستعمالات، تخدم لك الدودانات، تخدم لك كل شيء. هذا السعر تاعها 580,000. عندنا موديل واحد اخر 280,000 كيما حقيبة تقدري تسوقي بها وتقدري تستعمليها panineuse، لكن الاختيار اختي سعديه. وعندنا هذه 355، عندنا كيما 135 في متوفر. les panineuses الكبار اللي عندنا كوبرا حاجة مليحة 950، كنصيحه راهي مليحة بزاف، تولي شوايه و panineuse، لكن الاختيار يا امي الحبيبة. عندنا موديل كيما هذه. 890 الف. عندنا هذه 1850 وعندنا هذه 880 الف. نزيد نعطيكم باللي ال bouilloire راهو عندنا اللي يسخنوا فيه الماء، حاجة مليحه. هاليك هذه السعر تاعو 190 الف، توفر فيه فرد هذه تاع ال inox فقط، هذا فيه ايطرا ونص بسعر 190 الف. زدنا وفرنا لكم الحديد à vapeur moins cher شويه، ماشي حاجة غالية بزاف. هذا السعر تاعو 450 الف à vapeur. هاوليك هنايا هكذا، هذا à vapeur، تلوحي الماء تاعك هنا العزيزه. واللي عندها واحد في الدار وما يمشي لهاش، ما بغاش يطلع لها la vapeur، عنده مشكل، هو المشكل تاعو هذا فقط او ماشي فزد الكما، قادر كي يخلص القرعة هذه يحكم الهواء هنايا. هذا عنده طريقه spéciale باش تسرحيه ويوليك يمشي لك. اللي عنده المشكل هذا يكتب لي في ال commentaire. donc اذا عندكم المشكل هذا كامل، اذا كان هذا تمشيه سواء كان d'origine حاجة مليحة ولا normal. هذا اذا كان تشعليه وما يخرجكش la vapeur، يبقى غير يمشي منا، شغل يمشي وما يخرجكش la vapeur، هذاك هو عنده مشكل وماشي فازد ولا اي حاجه، هذاك راه حكم الهواء ولازم يتبارجا. خطره جاية بربي ان شاء الله راح ندير لكم فيديو spécial كيفاش تبارجيو هذا الماكينة تاع الحديد باش ما تطيشوهاش. تابعوني مليح، نزيدو نروحو نشوفوا حاجة واحدة اخرى مادام عندنا تقريبا 4 دقائق اخرى إضافية. نزيد نعطيكم نظرة فقط شوية على الأشياء أخرى المتواجدة هنا. الرحاية تاع التوابل كيما راكم تشوفوا، عندنا موديل Multi Smart بسعر 235، وعندنا موديل كيما هذا بسعر 295 ألف. عندنا اللي ديرنا اللبن ان شاء الله، اللي يحتاج ماكينة تخدم له اللبن في الدار ما يضلش يشري، هذه مخاضه بسعر 550 الف، 550 الف. واللي يحتاج ثاني روبو كيما هكا multifonction كيما هذا ب 480 الف ديسيني، la pièce تاعو طلياني، هذه التركاب شينوي. نروحوا لحاجة واحدة اخرى اللي هي هذه. هذا واش بقى لنا يدير 220 الف. يعني على كل حال شكروه بزاف. نتمنى الناس اللي تشوف هذا savomix هذا تعطينا نظره عليه، تعطينا كيما نقولوا معلومة خفيفة عليه. عندنا كوبرا ب 440، حاجة مليحه. هذا انا نقول لك اديه parce que مجربو، على كل حال حاجة مليحه. عندنا سونيفر 395. في ماكينة الخياطة اللي سقساتني هذيك الاخت اللي سقساتني عليها، السعر تاعها 2 ملايين و200، زيكزاك تويوتا. على كل حال هذه تدير لك حتى شو يسميوه الجين، تخدم لك على الجين. هذه 1650 ماكينة هذه تاع الغبار. زدنا جبنا لكم الموديل تيكوود، تيكوود هذه ثانية متوفرة 600 واط، الله يبارك ما شاء الله. على ما أظن ال prix تاعها ما بين 950 ألف حتى 980 à peu près، ماشي متأكد منها، عطيتكم نظرة فقط بلي راهي متوفرة في المحل. أمي العزيزة، خالتي مدام، جدتي الحنونة، راني توحشتك يا جدتي الغالية. زدنا وفرنا لك هذه الأناقة تاع série، اللي تحتاج série complète كيما هذه هكذا، هاليك متوفرة في المحل. ها فيها القرونه وفيها الكحله، السعر تاعها 1180 الف complet. فيها هكاك شوفي، هذه تقدر تصلح لك مقلة ومرميطه، وفيها مرميطه كبيرة وفيها واحدة صغيرة وفيها مقله، يعني جميلة انيقه رائعه. هذه السعر تاعها 1180، 4 pièces كيما راكي تشوفي هنا في الصوره. عندك هذه السوداء وعندك هذه القرونه، 1180 الف. زيادة على ذاك زدنا وفرنا لك بروفيكوك العملاقة الجميلة الرائعة. هذه كان السعر تاعها يعني كان دير 4 ملايين و650، اما درك السعر تاعها 4 ملايين و900. على كل حال الزيادات هذه لازم نتقبلوها حنايا وتقبلوها نتوما، كل واحد والقدرة الشرائية تاعو. انا مانيش كيما نقولوا محتم عليك انك تدي حاجة غاليه، كل واحد والقدرة الشرائية تاعو يا امي العزيزة الغاليه. انا ما عليا نوصل لك المنتوج، ولكن انت الاختيار سواء ان كنت حابة تشري ولا لا. حنايا نحاولوا اني نوصل السلعة au maximum. اما بالنسبة للتعليقات السلبيه، اني والله ماني داير عليكم حتى لو كان 1466 سنه، normal عادي، انتقلي لا روح. مرحبا بك اختي العزيزه، قولي غالي، قولي رخيص، قولي كيما بغيتي، لكن الاختيار اختي الكريمه، حرية التعبير normal. انا الاخ تبون البارح عيط لي هاتفيا، قال لي الاخ زكي، قال لي المدام هبلتني. هاو البارح زاد جات المدام تاع عمي تبون، هاي دات عليا série تاع شو يسميو هذيك تاع 60,000 اللي كنا شفناها قبيلة هذه. ها خالتي مدام مرت تبون، تحية خاصة dédicace لعمي تبون ومنحة البطاله. كيما راك تشوف هذه يا امي الحبيبة les cocottes اللي مازالوا عندنا، نظره خفيفة ظريفه. عندنا تاع الترك تاع 950 الف. عندنا موديل كيما هذه جبناها جديده، تخدم لنا 4 في 1. هذه BBF d'origine premier choix تاع la Chine، حاجة مليحه. La marque BBF الناس كامل تعرفها بلي ال inox تاعها مليح، 18 10، يعني حاجة qualité بزاف خلاص. هذه كيما راكم تشوفوا عندها صفارة هنايا، الاغلاق تاعها كيما هكذا، ها تغلق كيما هكا، الغطاء يولي منا، نقدروا هذا نقلبوه منا، تولي ب7 و5، 7 و5. هذا السعر تاعها يا امي الحبيبة الغاليه، السعر تاعها يدير 1750 الف. BBF d'origine، حاجة مليحة هذه، اديها متهنيه ما تخافيش منها. وعندنا موديل واحد اخر OMS، هاوليك 1780 الف. الاسعار كان يقول لي تغيرت الاسعار، نعم تتغير الاسعار نظرا لطلبيه في السوق. السوق كي تكون حاجة ناقصه باين راح يزيد لها مولاها، الله غالب. حنا كي نقتنيوها حنقتنيوها غاليه، ما حنا الله غالب يا امي الحبيبه. اللي كنت نحكي لكم نزيدو نشوفوا ماركة واحدة اخرى هنا في العلبه. هذه العلبة تاعها هذه اقل عليها سعر، هذه على واحد طايحة سعر 1550 في السعر تاعها، لانها جاية 4 اطارات وست اطارات. اما بالنسبة الاخرى 7 و5، هذه 4 و6. هذه السعر تاعها 1550، نفس الاغلاق، نفس الشكل، نفس كل شيء. inox تاعها 18 10، حاجة d'origine. وعندنا les modèles simples كيما هكذا، عندنا تاع 7 اطارات كيما هذه، السعر تاعها يدير 420 الف. وعندنا كيما هكا 9 اطارات 9، السعر تاعها ديال 480. وعندنا الحجم الكبير كما هذا 11 اطره اللي تكون عائلة كبيره، 550 الف. زيادة على هذا عندنا موديل تاع برتغال كيما هكذا، هاي ليك هذه فيها 4 اطرات ونص، السعر تاعها ديال 720 الف، هذه 720. وعندنا الكبيرة تاعها كيما هذه 6 اطرات بسعر 990 الف. وعندنا موديل فلاشين حاجة مليحة inox بسعر 760 الف. وعندنا les modèles بزاف، عندنا كيما ثاني inox هذه السعر تاعها 850 الف. وعندنا الحجم الكبير كيما هذه 950 الف. عندنا موديل كيما تاع الترك بالكسكاس بسعر 1190 الف. اختي الكريمة تذكري هذه cocotte-minute OMS، هذه cocotte-minute برمجي روحك بروحك. اما cocotte-minute تاع الساعة كيما هذه بسعر 1,050,000، فيها 4 اطرات. امي الغالية في هذه اللحظات نزيد نعطيك نظره على ال pétrin اللي راهي عندنا. عندنا بومان كيما هذه 1580 فيها 1100 واط. عندنا موديل كيما هكا ب 1950 Kitchen Lab فيها 1300 واط double crochet، حاجة مليحة بالنسبة ليها. وبومان تقريب نفس الشكل، نفس الخدمه، نفس كل شيء، مليحة بالنسبة لك للخدمة يا امي الحبيبة كنصيحه لك. نزيد نعطيك Royalty Line، هذه شكروها لي بزاف ناس، فيها اللون الابيض والاحمر، سعر تاعها 1550، سعرها جميل، ماكينة قوية ورائعه. نزيد نعطيكم Dessini كيما 1750 فيها 1400 واط، كي نشوفوا القوة راهي قويه. اما بالنسبة للمميزات تاعها راه حتى هي شكروها لي، ماشي نقول لكم راهي قوية قويه، شوية شوية استحفاظ فقط، تخدمي بالنص تعيش لك. عندك كوبرا، كوبرا هذه فيها 1200 واط شوي، هذه بسعر 1550 الف. زدنا جبنا اليوم موديل واللي هو بومان، هذا فيها 1200 واط، هذه الناس كامل خدمت بها، السعر تاعها هي 1980، فيها 1200 واط يعني صغيرة الحجم، فيها 3 كيلو. زيادة على ذلك يا أمي الغالية العزيزة كما كنا شفنا ال Proficook الحجم الكبير. وصلنا لنهاية الفيديو، تعدينا الدقائق اللازمة. نقول لكم شكرا على حسن المتابعة. نقدم تحياتي بزاف ناس قسنطينة، تحية خاصة لأمي العزيزة حفيظة. نزيد نقدم تحياتي لجدتي العزيزة الغالية. تحية مني إليكم، دمتم في رعاية الله وحفظه. نتمنى إن شاء الله يكون الفيديو هذا كان جد رائع وجولة رائعة متنوعة. نقول لكم بارك الله فيكم يا أمي الغالية، انتظرونا في جديد آخر، مع السلامة.